أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، برحب بكم في فقرة جديدة من برنامج روشتة النهاردة مع دواء بيعالج طبعا الكحة الجافة وما يترتب عليها من آثار. النهاردة معانا تو ستوب أعزائي المشاهدين، واحد من الأدوية الفعالة اللي بيتم طبعا استخدامها تحت إشراف الطبيب. دواء تو ستوب أعزائي المشاهدين، تو ستوب واحد من الأدوية الفعالة اللي بتهدي الكحة المصاحبة لبعض أعراض الجهاز التنفسي. والنهارده نتعرف أعزائي المشاهدين على تو ستوب أعزائي المشاهدين، واحد من الأدوية المميزة جدا. إيه هي المكونات ودوائر الاستخدام ومنع الاستخدام والآثار الجانبية مع تو ستوب أعزائي المشاهدين؟ إيه هي المكونات؟ طبعا عندنا المكون الأساسي في تو ستوب أعزائي المشاهدين هي مادة الليفو تروبوبيزين أعزائي المشاهدين، ودي مادة طبعا فعالة بتنتمي إلى فئة من الأدوية اللي بتعرف باسم مهدئات السعال المخاطية، واللي بتعمل على تهدئة السعال، وده عن طريق منع استجابة المستقبلات طبعا للإشارات الخاصة بالسعال اللي بيرسلها المخ، وبالتالي قد لا يؤثر طبعا هذه الأدوية على الجهاز العصبي المركزي. لو جينا نتكلم عن انواع دواء تو ستوب اعزائي المشاهدين، بتوفر الشركه طبعا هذا الدواء بنوعين، هما طبعا شراب تو ستوب وزجاجه بتحتوي على 100 مللي من الشراب بتركيز 30 مللي جرام من الماده الفعاله الليفودروبنزين طبعا، ودي بتكون فعاله. عندنا ايضا اقراص تو ستوب اعزائي المشاهدين، ودي عبوه بتحتوي على 20 قرص بتؤخذ عن طريق الفم، ودي بتركيز 60 مللي جرام من الماده الفعاله طبعا اللي قلنا عليها. يبقى عندنا انواع الدواء تو ستوب، في منه تابلس وفي منه شراب. هي دواء استخدام دواء تو ستوب اعزائي المشاهدين، بيستخدم هذا الدواء تحت اشراف الطبيب لعلاج اعراض الكحه لدى البالغين والاطفال في عمر 4 سنوات. ممكن يستخدم لسنتين تحت اشراف الطبيب، لكن تو ستوب دواء طبعا للكحه بيستخدم هذا الدواء لعلاج الكحه لدى البالغين والاطفال، خاصه حالات الكحه الجافه او اللي بيطلق عليها الناشفه. زي ما قلنا لحضراتكم تو ستوب. اتفضل. ازيك اعزائي المشاهدين؟ تو ستوب للاطفال والكبار واحد من الادويه المتوفرة على شكل طبعا شراب وتابلس للكبار أعزائي المشاهدين، واحد من الأدوية اللي بتعالج الكحة أو السعال الجاف. الجرعة وطريقة الاستخدام بيحددها الطبيب، ممكن 10 مللي من الشراب أو قرص واحد من الفم من مرتين 3 مرات طبقا للحالة، لكن مهم جدا فاصل بين الجرعة والأخرى لا يقل عن 8 ساعات. الجرعة الموصي بها الأطفال طبعا بيتم تحديدها من قبل الطبيب، والأطفال ما بين 10 إلى 20 كيلو بتكون مثلا هي 3 مللي شراب، والأطفال من 20 إلى 30 كيلو بتكون الجرعة هي 5 مللي من الشراب، لكن بيحددها الطبيب. طبعا كيف نستخدم دواء تو ستوب أعزائي المشاهدين؟ بيستخدم بالجرعات المحددة من قبل الطبيب والفترة الزمنية أعزائي المشاهدين. هل في آثار جانبية؟ في آثار جانبية. من الآثار الجانبية ممكن هذا الدواء يؤدي إلى توسيع حدقة العين. أيضا من الآثار الجانبية للدواء ممكن يؤدي إلى تورم في الجفون العصبية النعاس. أيضا الدواء أعزائي المشاهدين ممكن يؤدي لدوار ودوخة، غثيان، سرعة ضربات القلب من الأعراض الجانبية، لكن بتختلف الأعراض من شخص لآخر. ممكن ارتكارية أو حكة جلدية، ممكن آلام في المعدة أعزائي المشاهدين، ممكن قيء وغثيان، ممكن إسهال والتهاب الفم والأسنان، دي من الأعراض الجانبية. لكن لو التزمنا بالجرعة وطريقة الاستخدام مفيش أي مشكلة. هل في موانع استخدام دواء شراب تو ستوب أعزائي المشاهدين؟ قلب به موانع استخدام اي دواء. الناس اللي عندهم حساسيه مفرطه من الدواء، ايضا الناس اللي بتعاني من التهاب شعب هوائيه وفرط افراز الانفاق. ايضا اعزائي المشاهدين بيمنع استخدامه الاطفال اقل من عمر سنتين، الناس اللي بتعاني من اضطرابات في الجهاز التنفسي، وخاصه اللي بيصاحبها نقص القدره على طبعا اخراج المخاط. دي من اهم موانع الاستخدام. طبعا حوامل المرضعات في قمه طبعا موانع الاستخدام. ايضا الناس اللي عندهم قصور حاد في وظائف الكلى. زي ما قلنا لحضراتكم اقراص تو ستوب طبعا بتمنع للحمل والرضاعه. في رحلتنا النهارده مع تو ستوب اللي بيتم استخدامه لعلاج الكحه الجافه، لكن بنوه ان مهم جدا تحت اشراف الطبيب. هل في تدخلات دوائيه؟ يجوز طبعا بانك انت تقول للطبيب او الصيدلي على الادويه والاعشاب والمكملات الغذائيه اللي انت بتستخدمها قبل استخدام هذا الدواء. بيتعارض طبعا مع الكحوليات ومهدئات السعال الاخرى. لو جينا نتكلم عن بديل دواء تو ستوب اعزائي المشاهدين، من الادويه البديله اللي بتحتوي على نفس الماده الفعاله عندنا الجلوبا
جروب ايضا، والاوميجا كاف. الاوميجا كاف هنتكلم عليه، هو بديل لاعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه من ادويه طبعا بديله للدواء، بتحتوي على ماده شبيهه زي